يا ترى مين هو سيد الكلاب؟ الكلب المتوحش ولا الكلب اللي عايش معانا في البيت؟ خلينا نشوف. الكلاب المتوحشة زي كلاب الصيد الأفريقية اتخلقت عشان تعيش في الغابة. بيصطادوا في جماعات وبيجروا بسرعة رهيبة وشغلهم الجماعي تحفة. أما الكلاب اللي عايشة معانا دول بقى عرفوا يعني إيه حياة مريحة، مخلصين لأصحابهم وبيحبوا الدلع. وبصراحة مين يقدر يقاوم نظرات عيونهم الحلوة دي؟ الكلاب المتوحشة مغامرات جامدة. الكلاب اللي في البيت يا سلام على الراحة في البيت، عوالم مختلفة بس كلهم كلاب حلوين. مين الكسبان في الآخر؟ إحنا، لأننا بنتعلم منهم وبنحبهم كلهم.